هذا نبيل مع مرته فيروز، الحمد لله عايشين bien، ما عندهمش مشاكل. الحمد لله يا ربي اللي كشفك، انا حسبالي عندي سبع في كتافي. راني دايك يا الوخده، normalement يماك تخلصني كل شهر. صح يتضاربوا من ذاك، بصح مشاكلهم يقعدوا بيناتهم. فيروز، ممكن تعاودي تحكي لنا الحكايه؟ خليهم يعرفوا حقيقتك باللي راك مهملني في حياتي. المهم نبيل يحبها و jamais يخمم يتزوج عليها. دوك هذه جات جابت خيرها، خيرها نتزوج واحدة اخرى تجيب خيرها تاني. تسمى حاب تعاود زواج؟ تسمى نقعد ننفيستي في الخير. با marketing واعر هذا. حتى هي دايما توقف مع راجلها و jamais خلاته. الله يطلق سراحك. يا راحت. معيشها la belle vie malgré على بالها باللي انا انسان فقير، ما عنديش باش نخلص عشاء لمرتي في restaurant luxe كيما هذا. Bon، la belle vie، جاب لي ربي لازم نحبسوا ال bande-annonce parce que دوك راح تخلط. يا بابا، راني في الجنه. سيني لي هنا. على التليفون ايه، ماركة عندك 07 48. زيد سيني لي هنا. نبيل، انا نسيبك. الولد هاي راقد. واش ما عندكمش دراري؟ ها اختك هاي راقده. زيد لي هنايا. هنا. ايه، قادر روحك باك زيد تجبد لي العجوز. ها يا فيروز، تعرفي هذيك الطول وهذاك الزين وهذيك الهمه. خلعتني، على بالك باغي تشوف السيد لاصق فيا من الله. نحسبوا ثلاثة كسروا الباب، واحد. لا تربحك يا نونو. ما حسبوش حتى الثلاثه. سلم نفسك. اكثر من هذا الشيء.